دي البيتيتري جلاند يا شباب. احنا قلنا البيتيتري جلاند موجوده في مكان بنسميه ايه؟ سيلا يورسيكا. تمام؟ فوق السكرونيال كارسايتس. الكلام ده مهم، الكلام دوت يديك فلوس بعد كده. العلم ده ترجم فيما بعد الى خبره والكلام ده تعرفوا ان كان زمان العمليات في البيتيتري جلاند تتعمل بالجراح، يفتح المخ ويفتح السكال وبتاع. واحد قال لك ايه الجماعه الصعايده دول مش فاهمين حاجه، هم البيتيتري موجوده فوق السكرونيال كارسايتس. يدخل بالمنظار مناخير بتاع، يدخل على السكرونيال كارسايتس يعمل عمليات بالمنظار. شوف تطبيق بس هو فين؟ معلومه وطبقها الى شيء عملي. الناس كلها دلوقتي ايه بتستفاد منها، بيعملوا العمليات حتى البيتيتري اللي بيطلع في البيتيتري بيطلع فيها ادينوما وكارسينوما ومش عارف ايه، حاجات اللي ان شاء الله بتدرس في الاصول مش بتدرس في البيت. عايز اخد انتباهك واوصلك الى شيء ان اي سيلز اكتف في البودي، اي سيلز اكتف في البودي ممكن يحصل لها ترانسفورميشن الى كانسر. ممكن تبدا ايه؟ كانسر سيل، ممكن تتحول الى كانسر سيل. الخلايا اللي شغاله على طول اللي هي اي اكتف سيل ممكن تتحول بسهوله الى كانسر سيل. خلاص كده؟ اي خلايا في الاندوكراين ممكن بسهوله خالص تقلب ايه؟ مالجنت سيلز وتبقى ايه؟ كانسر. ماشي؟ اي خليه اندر هرمونال كنترول ممكن تتحول الى ايه؟ الى كانسر سيل. تمام كده؟ طيب تعالى ليه؟ ودي معلومات الايه؟ الانتيرو لوب والبوستيرو لوب يدخل ازاي في السكرينال ساينس، ويدخل مثلا على البوستيرو لوب عايز الانتيرو لوب ازاي مش عارف يسوي ايه. كل المعلومات دي بتترجم الى تطبيق. تمام؟ انت ما تكسلش ان انت تعرف المعلومه دي. طب ايه المهم؟ ليه انا اعرف الانتيرو لوب والبوستيرو لوب؟ ليه اعرف ايه البارس انترميديا والبارس السادس؟ كل الكلام ده مهم ليك ان شاء الله في التطبيق بعدين لما تصيروا ان شاء الله جراحين كده ايه عظماء وكبار بالاوفر زور. ماشي؟ طيب ناخد دي شكل البيتيتري عرفنا مكانها، وقلنا الجزء دوت اسمه ايه يا شباب؟ يلا كده. بارس تيوبراليس. ده تبع الادينو هايبوفيسيس ولا نيورو هايبوفيسيس؟ الادينو هايبوفيسيس. اللهم صل على سيدنا محمد. الجزء دوت اسمه بارس ديستاليس. البارس ديستاليس والبارس تيوبراليس انتيريور لوب ولا بوستيريور لوب؟ انتيريور لوب ولا بوستيريور لوب؟ انتيريور لوب. اللهم صل على النبي. شيء جميل. ده اسمه ايه؟ انترميديا. بارس انترميديا. ده تبع الادينو هايبوفيسيس ولا نيورو هايبوفيسيس؟ ادينو هايبوفيسيس. طب الجزء دوت اسمه ايه؟ نيرفوزا. بارس نيرفوزا. طب تمام. طب الجزئين دول اسمهم ايه؟ يونري ستوب. تمام كده؟ طيب البوستيريور لوب اللي هم ايه وايه؟ ده وده ولا اهل؟ نيرفوزا. عبد الاله معانا. عبد الاله لو خليك معانا يا شباب. اخوك انا يعني مش عايز اقول كل شويه ومش عايز اقول انا اعوذ بالله من انا. تمام؟ اذا كان هتلاقي منكم عايز اقول لك ايه؟ انا بسعى ان احفظك. انا كنت عامل السلايدات البيتيتري اجيب لك زمان اول ما كنت جاي هنا ايه؟ كنت جايب سلايدات كده البيتيتري داتا شو 65 سلايد. تمام؟ وكلام كده تحت بعض، وانا لما جيت اقراها بصيت كده ايه ده؟ ايه الكلام اللي انا كاتبه بتاع ده؟ عمر الطالب ما يحفظها ولا يفهمها. في دكاتره لا حافظه ولا فاهمه البيتيتري لحد دلوقتي. العلم دوت امانه مسؤوليه. وانا اخوك قبل ما احط المحاضره لعبد المجيد اسال نفس السؤال، عبد المجيد كيف هيذاكرها وكيف هيفهمها؟ هو ده اول سؤال يراودني قبل ما اشرح اي محاضره او اكتبها لك. انا ممكن اكتب لك لغه الكتب، تلاقيني كاتب لك احمر سم ومش عارف ايه في الورق وبتاع. ليه عايزك طالب يعني تربط المعلومه وتحفظها وتفهمها. فانا بعلمك ازاي تحفظ وازاي تفهم. دي اصلا مش شغلتي. شغلتي زي طالب زميلكم في سنه ثالثه السنه اللي فاتت جه قال يا دكتور انا بلوم عليك انت تبسط البسيط. يعني تفضل تبسط المعلومه بصوره يعني جامده خالص. انت يا بروفيسور المفروض السلايدات تقراها وخلاص، اللي يفهم يفهم ما يفهمش عنه ما فين. ماشي؟ فعايزك بالله عليك تروح تذاكرها. انا بقول لك ايه؟ روح ذاكر خلاص. نرجع بقى ايه اللي احنا ايه بنقول. دي بارس انترميديا ودي اسمها ايه؟ بارس نيرفوزا. هما الاثنين انتيريور لوب ولا بوستيريور لوب؟ تمام حلو الكلام. برافو عليك. نعم. الحين الانتيريور لوب هو نفسه ادينو هايبوفيسيس. طيب السلايدات انه بس الانتيريور لوب اثنين.
بقول لك يا خالد بص الادينو هايبوفيسيس 3 ها بارس تيوبراليس انت كويس انت خدت بالك يعني بارس تيوبراليس وبارس ديستاليس وبارس انترميديت دول اسمهم ادينو هايبوفيسيس خلاص. نيجي الانتيريور لوب 2 بارس تيوبراليس وبارس ديستاليس ساب ايه؟ البارس انترميديت تمام. اصبحت البارس انترميديا مع البارس نيرفوزا دول عملوا ايه؟ بيستيرو اللوب ده مكان يعني ايه؟ دي مكانها بيستيرو. لكن المنشا حاجتها الثلاثه دول 1 2 3 ليهم منشا واحد اللي هو الريسكس باوتش من الريسكس باوتش اورال اكتوديرم بيشكلوا ادينو هايبوفيسيس تمام كده. واقول لكم الكلمه اللي انتم ما عرفتوهاش من امبارح لحد النهارده سهل عليها خالص تمام. الجزء دوت ماشي ده وده تمام. ده ايه؟ النيورو هايبوفيسيس تمام كده. هناخد اقول لك ايه او خلينا نقول مثلا 1 2 3 هنديني 4 ودي 5 تمام كده. اقول لك 2 زائد 5 يساوي البوستيريو لوب معايا كده يا خالد ماشي. 1 زائد 2 زائد 3 دول ادينو هايبوفيسيس ماشي كده يا خالد تمام. 1 زائد 3 انتيريور تمام يساوي الانتيريور لوب. وصل كده للجميع كويس ان هو ايه يعني اخدت بالك مشكور وصل كده يا شباب. نرجع للكلام المفيد. قلنا الايه دول اسمهم نيورو هايبوفيسيس البوتيتر السوق والبارس ايه نيرفوزا ودول اسمهم ادينو ايه هايبوفيسيس. وانتم مش سنين خالص مش واخدين بالكم من التعبيرات. قبل ما تقول الكلمه فكر فيها اعرف معنى الكلمه. كلمات ليها معاني كلمه ليها معنى ليها مدلول استفاد منه. طيب هنسيب الجزء ده طالما مش واخدين بالكم منه. نبدا نشرح الجزء اللي احنا ايه المفروض نشرحه اللي هو البيتوتري ايه ستوك. البيتوتري ستوك انا قلت لك دي ايدين طالعه من الهايبوثالاموس. طالعه من فين؟ من الهايبوثالاموس تمام. وفي تو ميجور نيوكلاي. النيوكلاي دي عامله ايه؟ مش النيوكلس اللي هي النيوكلس حاجه السيل اللي هي السيل العاديه اللي احنا بنشوفها لا. كلمه نيوكلس لما تسمعها داخل البرين والسباينال كورد تعني ايه؟ تعني كولكشن اوف نيرف سيل زي مثلا BBL جروب بتاعتنا ماشي. ده كولكشن من ايه؟ ستودي تمام. كولكشن من السيلز داخل البرين بنقول لك عليها نيوكلس بؤره خلايا خلاص كده. طيب في بؤرتين كبار. بؤره هنا في المكان دوت اسمه هايبوثالاموس خلاص كده اتفقنا خلاص كده. اكلمكم والله خلاص ماشي. طيب وهنا الحته دي طالعه من ايه؟ خلايا موجوده هنا ماشي وخلايا موجوده هنا. وقلنا دي اسمها نيوكليس ودي اسمها نيوكليس. دي اسمها سوبرا اوبتيك ودي اسمها بارا فينتريكولار تمام كده. طالعه منهم ايه؟ دول ايه؟ نيرف سيل. فاكرين شكل النيرف سيل يا اخوان؟ فاكرين شكل النيرف سيل اللي احنا خدناها زمان اول في سنه اولى زمان واحنا صغيرين فاكرين؟ خلاص كبرتوا بقيتوا تاني. كنا بنرسم النيرف سيل كده صح؟ نجمه صح كده؟ وقلنا لك ده بنسميه البيريكاريون او سيل بودي نيرف سيل بودي وده الاكسون صحيح كده؟ وهنا ايه طالع كده الدندرايت. اصحى كده اصحى كده استعيذ بالله من الشيطان الرجيم واصحى كده وايه ودع الهواجس شويه كده رفض بيوسوس لك تمام. تلاقي نفسك ايه مركز. دي النيرف سيل اللي كنا بناخدها تمام. تخيل النيرف سيل دي هي الكره اللي انا راسمها دي ماشي كده تمام. ده السيل بودي حاجتها ده السيل بودي اللي هو دوت ماشي تمام. ونازل منها ايه؟ اكسون اهو تمام كده واكسون اهو تمام كده يا شباب تمام. واكسون ليها خلايا كتيره كل خليه نازل منها ايه؟ اكسونز نازل كده ماشي. نعم ايوه ماشي. تعالى هنا ايه؟ ادي ايه سيلز اهي. ده السيل بودي ونازل منها اكسونز ايه كده. وادي السيل بودي نازل منها ايه؟ اكسونز ايه كده. وادي السيل بودي نازل منها اكسونز ايه كده. وصلت؟ تمام كده؟ يبقى الفايده حاجه الكوليكشن اوف نيرف سيل اللي هي موجوده في الهايبوثالاموس اللي هم اثنين اللي احنا سميناهم سوبرا اوبتيك وبارا فينتريكولار نيوكلاس. دول موجودات النيرف سيل بوديز موجوده في الهايبوثالاموس. نازل الاكسونز حاجتها. الاكسونز دول ايه؟ ديسند على البيتويتري ستوك
ده بيتوتال ستوك لحد ما توصل للبارس ايه؟ نيرفوزا. وضحت كده؟ تمام؟ طب تعال نشقلبها واقولها لك بطريقه تاني. ماشي؟ طريقه تاني اقول لك ايه؟ اقول لك قول لي الهيستولوجيكال فيتشر حاجه الايه؟ البيتوتال ستوك. الهيستولوجيكال فيتشر ايه؟ كلمه هيستولوجيكال فيتشر يعني تركيب الهيستولوجي بيتركب منين؟ كيف شكله؟ كيف مكوناته يعني؟ تمام؟ مكونات البيتوتال ستوك يتكون منين البيتوتال ستوك دوت؟ تمام؟ جروب من الاكسونز. خلاص كده؟ وجروب من الاكسونز في لغه الايه؟ النيرفس سيستم. تمام؟ بنسميها تراكت دي اللي هي خدتوها قبل كده في سنه اولى. تراكت دي اللي هي عباره عن جروب من الاكسون. تمام كده؟ يبقى ده بنسميه ايه؟ تراكت اللي هي جروب من الاكسونز. خلاص كده؟ تراكت اللي هي جروب او كوليكشن من الاكسونز. تمام؟ طيب الاكسونز دي موجوده فين؟ في البيتوتال ستوك. صحيح؟ رد عليا صحيح يا رجاله ولا لا؟ رجاله بقول لكم يا رجاله عشان ما تفتكرش انا بس جروب من الاكسونز موجوده وين؟ في البيتوتال ستوك. تمام؟ البيتوتال ستوك نيورو هايبوفيزيس ولا ادون هايبوفيزيس؟ نيورو هايبوفيزيس. تمام. فقال لك يا عم الحاج طب ما احنا نغير الكلام ونقوله كلام دكاتره كلام كبار. قال لك نغيره ازاي؟ قال لك انت قلت لي جروب من الاكسونز يبقى اسمها تراكت. خلاص؟ حلو كلام ماشي. طيب والجزء دوت نيورو هايبوفيزيس. نيورو يعني جاي من الايه؟ النيرفس سيستم. هايبوفيزيس يعني ايه؟ بيتيوتري. تمام كده؟ طيب ما احنا نعدلها كده نقولها ايه؟ ترم كده مصطلح طبي كده حلو. قال لك نقولها ازاي؟ اقول لك دي هايبو سلامو، مش ده هايبو سلاموس؟ هنقول لك هايبو سلامو هايبوفيزيال تراكتس. هو دوت اسمه ايه؟ هايبو سلامو هايبوفيزيال تراكت. يبقى ما تتخضش بقى من الكلام. خلاص كده؟ عرفنا ايه هو الهايبو سلامو هايبوفيزيال ايه تراكت؟ تمام؟ عباره عن الاكسونز اللي هي نازله في البيتوتال ستوك سميناها تراكت. صحيح؟ الاكسونز دي سميناها ايه؟ تراكت. نازله من وين؟ من الهايبوثالاموس. رايحه لفين؟ رايحه البيتوتال جلاند. هايبوثالاموس والبيتوتال دي اسمها هايبو في ايه؟ هايبوفيزيس. تمام؟ فاقول لك دي هايبو سلامو هايبوفيزيال تراكت. وضحت كده؟ وضحت كده يا اخوان؟ خالد صالح الاخوه وضحت؟ تمام. يبقى ايه؟ هقول لك كده. هقول لك الاستراكشر او الهيستولوجيكال فيتشر حاجه البيتوتال ستوك هتقول لي هايبو سلامو هايبوفيزيال تراكت. تمام؟ تروح كاتب لي كده ايه يساوي تمام كولكشن اوف اكسونز جروب اوف اكسونز زي الواد ده. والمحاضره اتشرحت الساعه 10 جروب اوف اكسونز موجوده في البيتوتري ايه؟ ستوك سميناها هايبو سلامو هايبو ايه؟ فيزيال ايه؟ تراكت. طيب ماشي. الجزء دوت يا مولانا يا سيدنا شرحناه تبع ايه؟ تبع البيتوتري جلاند. صحيح كده؟ تمام؟ وحفظتك 3 كلمات تحفظهم في البيتوتري. تروح تكتب كده ايه؟ 3 اشياء تكتبهم لو جالك اي شيء في الاختبار. 3 اكتبهم كده بالعربي على الورق اللي انت خدته على المحاضره. 3 اشياء تكتبهم في المحاضره بتاعت البيتوتري لو جات لك سؤال في الاختبار. سين كبسول، ريتيكولار فايبر، فينستريتد بلاد كابيلاريز. تمام كده؟ هقول لك الاستراكشر حاجه تقول لي منشن هيستولوجيكال فيتشر اوف بيتوتري ستوك. هتقول لي ايه؟ سين كبسول، فينستريتد بلاد كابيلاريز، ريتيكولار فايبر. تمام؟ هايبو سلامو هايبوفيزيال ايه؟ تراكتس. خلاص كده؟ خلاص يا اخوان؟ خلاص يا عبد كلير؟ واضح؟ واضح؟ عبد الرحمن يا جنب سعد واضح؟ كنت على السنه اللي فاتت عبد الرحمن السنه دي غيرت ولا لسه يعني؟ طب ماشي. طيب يبقى ده الاستراكشر حاجه ايه؟ البيتوتري ستوك. بص البيتوتري ستوك يا شباب هم الاثنين دول متجمعين في اريا اللي هي ايه؟ اللي بالاسود دي. ماشي؟ كده اهو هم الاثنين جايين كده ادي ايه وادي ايه متجمعين هنا في الاريا دي. صحيح؟ عاملين زي قمعي شيب. تمام؟ صح؟ فدي بنسميها ايه؟ انفانديبيولار. الاريا دي سميناها ايه؟ انفانديبيولار. يبقى الاريا دي اسمها ايه؟ انفانديبيولار. تمام كده؟ ماشي؟ برضه الانفانديبيولار الاستراكشر حاجتها دي الاكسونز او التراك
اللي هي هايبوثالامو وهايبوفيزيال تراك زائد بريسيليتد بلاد كابيلاريز ريتيكولار فايبر سراوندد باي سيل كبسول. واضح؟ واضح؟ عبد الاله معانا؟ واضح؟ واضح يا عبد الاله؟ طيب ننزل ايه تحت هنا ايه؟ في البارز نيرفوزا. البارز نيرفوزا هقول لك البارز نيرفوزا دي عباره عن ايه؟ فيها الاكسونز، التيرمينال بارت حاجه الاكسونز ماشي، اللي هي هايبوثالامو وهايبوفيزيال تراكتس. التيرمينال بارت انتهت في البارز نيرفوزا. تمام كده يا شباب؟ حلو الكلام. طيب بص الاكسونز دي عباره عن ايه؟ عباره عن جزء طالع من الخليه من السيل بودي تمام، ونزل في التراكت لحد ما انتهى في البارس نيرفوزا. تمام؟ طيب ليه القصه دي؟ قال لك لان السيل بودي دي فاكرين زمان واحنا بنشرح النيرف سيل قلت لك تعرف اندوبلازم ريتيكولوم وناسل جرانيولز ومش عارف رايبوزومز وميتوكوندريا وجونجي والكلام دوت بيطلع منها ايه؟ نيورو سكريتوري جرانيولز، جرانيول سكريشن الهرمون تكون في جسم الخليه. حلو اللغه العربيه. وتكون الهرمون داخل جسم الخليه، والخليه فعلا المفروض يعني ما علينا. وتطلع الجرانيولز دي تمشي في الاكسونز تمام لحد ما تصل فين؟ تمشي في الاكسونز كده تمام، جرانيولز اهي تمام، جرانيول تكونت في جسم الخليه هنا لحد ما تطلع بره، بتطلع هنا كده وتروح هنا حصل لها ايه ريليز، تطلع هنا تطلع في الاريا دي اللي هي بارس نيرفوزا ماشي، اسمها نيورو سكريتوري جرانيولز تمام، اسمها ايه؟ نيورو سكريتوري ايه جرانيولز تمام. ولسوء حظي ان انا في الفتره دي ما كنتش ايه فاضي تمام، فجه واحد اسمه هيرنج، اسمه ايه؟ هيرنج ماشي، فشافها فقال لك ايه دي؟ هيرنج بوديز. النزيل ما سابليش حاجه ماشي، هيرنج ايه بوديز. يبقى ايه هي الهيرنج بوديز؟ دي عباره عن نيورو سكريتوري جرانيولز. جايه من وين؟ نيورو سكريتوري جرانيولز من هذا جايه من وين يا غالب؟ صح؟ جايه من الهايبوثالاموس، من النيرف سيل بوديز اللي هي موجوده في الهايبوثالاموس ماشي كده. مشيت فين؟ في الاكسوس اللي هو التراكت، الله ينور عليك. حصل لها ريليس فين؟ في البارس نيرفوزا. النيورو سكريتوري جرانيولز دي فيها ايه؟ داخلها ايه؟ هرمون صح؟ يبقى الهرمون اتكون فين؟ في الهايبوثالاموس تمام كده، ونزل على هيئه بوديز موجوده في البارس نيرفوزا تمام كده. شوف فكر في الكلام دوت هتلاقي ايه مدلول انت لحد دلوقتي مش واصل له وانا هقوله لك ماشي. طيب الراجل دوت اللي اسمه هيرنج بوديز تمام، شاف الاجسام دي لونها احمر، يعني الجسم دوت لونه احمر تمام، بيبان لونها احمر، يبقى اسيدوفيليك بوديز ماشي تمام. اروح خبطك انا سؤال ام سي كيو شيرت اي سي كيو ام اي كيو اي كيو ماشي. هيستولوجيكال فيتشر اوف ايه؟ هيرنج بوديز تمام. تروح كاتب لي ايه؟ هيرنج بوديز تمام، دي نيورو سكريتوري جرانيولز، نيورو سكريتوري جرانيولز. الكلام ده مش دايما كل حاجه بتبقى مكتوبه في المحاضره، في حاجه بتبقى مفهومه كده لوجيك ماشي. دي عباره عن نيورو سكريتوري جرانيولز formed in cell bodies which are present in hypothalamus in supraoptic and paraventricular nucleus تمام and descend across او ايه اخوانا الايه الهنود يقول لك along with تمام ايه تراكتس او اكسونز اوف نيرف سيل بوديز ماشي، مشيت في الاكسونز and released in pars nervosa تمام. These bodies are acidophilic حاضر بس are acidophilic تمام and carry secretion. ايه هي السكريشن؟ هرمون. طب ايه هما الهرمونز؟ قال لك 2 هرمونز بيطلعوا من الهايبوثالاموس. واحد ايه؟ دي ار اتش كنا فتحت ليه؟ بتاع الكوره والقدم يعني ولا ايه ولا راكب؟ طيب ماشي هقول انا ماشي. في 2 هرمونز بيبقوا في الهيرنج بوديز دول
ماشي. الاول في دي جايه من السوبرا اوبتيك نيوكلس اللي هي موجوده في الهايبوثالاموس، ودي بالبارا فنتريكولار نيوكلس اللي هي موجوده في الهايبوثالاموس. سوبرا اوبتيك نيوكلس بتكون هرمون اسمه اوكسيتوسين او اوكسيتوسين هرمون. ها ماشي؟ اوكسيتوسين هرمون. خلاص كده. والبارا فنتريكولار نيوكلس بتكون هرمون اسمه ايه؟ دي اتش. تمام؟ انتي دايوريتيك هرمون او فازوبريسين. فازوبريسين او انتي دايوريتيك هرمون. الهرمون دوت اللي هو بيسوي فازو كونستريكشن او بيمنع ايه؟ بيمنع الدايوريسيس او بيقلل ايه كميه الفلويد اللي بتنزل في اليورين. خلاص كده؟ يبقى الهيرنج بوديز دي فيها تو هرمونز. ايه هما؟ ايه هما؟ اوكسيتوسين هرمون والانتي دايوريتيك هرمون. في حد تاه ولا لسه معانا؟ معانا كده؟ في حد مش عاجبه الكلام او ايه؟ عبد العزيز معانا؟ عبد العزيز معانا؟ عبد الاله بالله عليك وحد مش فاهم؟ اقول تاني؟ قاعد. طيب دي احنا سميناها تراكت صحيح؟ والتراكت طالعه من النيرف سيل بوديز ماشي؟ والنيرف سيل بوديز موجوده فين؟ في الهايبوثالاموس. في مكانين في الهايبوثالاموس اسمهم ايه المكانين دول؟ سوبرا اوبتيك بارا فنتريكولار نيوكليس. سوبرا اوبتيك اند بارا فنتريكولار نيوكليس ماشي كده؟ طيب الاكسونز دي بيبقى ماشي فيها ايه؟ نيورو سكريتوري جرانيولز. والنيورو سكريتوري جرانيولز بتبقى جايه من النيرف سيل بوديز. النيرف سيل بوديز اللي هي موجوده في السوبرا اوبتيك. يعني النيورو سكريتوري جرانيولز اللي هي جايه من السوبرا اوبتيك المفروض تكون شايله اوكسيتوسين هرمون. تمام كده؟ طيب والنيورو سكريتوري جرانيولز اللي هي جايه من البارا فنتريكولار نيوكلس وماشيه في الاكسونز اللي احنا سميناها تراكت اللي احنا قلنا عليه هايبوثالامو هايبوفيزيال تراكت. تمام؟ ماشيه لحد ما وصلت في البارس نيرفوزا. تمام؟ فشايله ايه؟ هرمون بنسميه فازو بريسنج هرمون او انتي دايوريتيك هرمون. وضحت كده؟ وضحت؟ وضحت؟ طب سلام. وضحت؟ طيب يبقى الهيرنج بودز دي اسيدوفيليك ايه؟ بودز. لحد دلوقتي ما حدش ايه؟ لقط الحته اللي انا عايز اسويها. ماشي؟ طيب ماشي. نرجع تاني واقول لك الهيستولوجيكال فيتشر حقت البارس نيرفوزا. يلا كده جمع لي قول لي الاختلاف اللي هنا عن هنا. يلا كده يلا نقول كده مع بعض شطار. يلا يا شطار حلوين. هيرنج بوديز ايوه وبنستريتد بلاد كابيلاريز مشهور زي الكبسول والريتيكولار فايبر. طيب زيد عليهم بقى خليه بدات حاضر. زيد عليهم خليه بدات تظهر هنا حاضر. خليه بدات تظهر هنا اسمها ايه؟ بيتيوسايت. خليه سبورتنج سيلز برانشنج كده وسبورتنج سيلز اسمها ايه؟ بيتيوسايتس. خليه سبورتنج. خلي بالك من الكلام. عدي الكلام ده قبل ما يدخل هنا ويطلع من الواحد الثاني يعديه على الايه؟ الموجود هنا في النص. ايه الموجود هنا في النص؟ مخ صح؟ عديها على المخ كده اسمها سبورتنج سيلز. خلاص كده؟ طيب الحته اللي احنا ايه؟ ما عرفناهاش لحد دلوقتي وانا هقولها لك. بص الهيستولوجيكال فيتشر حاجه البارس نيرفوزا انا هقوله لك في ثمن. سيل كبسول فينستريتد بلاد كابيلاريز ريتيكولار فايبر الثلاثه اللي هم ثابتين. روح كده امسك البتوتال الصفحه الاولى اكتب كده 3 ثابتين. لو جمال بخات حطينا سؤال قال لك هيستولوجيكال فيتشر لاي شيء في البتوتال تكتب الثلاثه دول سيل كبسول فينستريتد بلاد كابيلاريز ريتيكولار فايبر. خلاص؟ نزيد عليهم هنا ايه في البارس نيرفوزا؟ هيرنج بوديز. تمام؟ واحد عايز ينجح يروح كاتب هيرنج بوديز. واحد عايز ياخد ايه بلس زي ارس مثلا يكتب لك ايه؟ اسيدوفيليك ماتيريال كاري نيورو سكريتوري ايه مش عارف ايه هرمونز which coming from ايه سوبرا اوبتيك اند بارا فنتريكولار نيوكلس اوكسيتوسين هرمون اند مش عارف ايه فازوبريسين باسنج او along with ايه اكسوز اند ريليز البارس ايه نيرفوزا. ده الكلام السليم. ماشي؟ يبقى كده خلصنا من البارس نيرفوزا. اعطيك سمري عن البيتوتري ايه ستوك. تمام؟ سيل كبسول ريتيكولار فايبر فينستريتد بلاد كابيلاريز هايبوثالامو هايبوفيزيال ايه تراكت. وضحت؟ طيب بص يا اخويا الهايبوثالامو هايبوفيزيال تراكت ده بيجيب السكريشن من الهايبوثالاموس من السوبرا اوبتيك بالسوبرا فنتريكولار نيوكلس
وبتمشي في الاكسوس سكريشن، ماشيه في الاكسوس اهي تمام لحد ما وصلت لاخر الاكسون اللي هو موجود في البارس نيرفوزا وحصل لها ريليز. ده بنسميه دايركت. خلاص مشي السكريشن طلعت مشيت في الطريق دوت دايركت بلا واسطه بلا اي شيء لحد ما وصلت في البارس نيرفوزا. ماشي. والحته اللي انتم مش عايزين تفهموها محدش عايز يسال عليها، عايز اقول لك ايه؟ واحنا بنتكلم على الادينو هايبوفيزيس، اسمها ادينو هايبوفيزيس. قعدنا نقول لك ايه؟ اقول لك البارس تيوبراليز في سيلز سكريت الاف اس اتش والال اتش صحيح؟ والبارس نيرفوزا الخلايا اللي فيها سكريت تمام؟ البارس ديستاليس البارس ديستاليس الخلايا اللي فيها سكريت ايه؟ في كروموفوب وفي كروموفيل، الكروموفيل فيه اسيدوفيل اللي هي ايه؟ سوماتوتروف وماموتروف. والسوماتوتروف بتطلع كروس هرمون، الماموتروف بتطلع البرولاكتين، وفي الايه؟ البيزوفيل مش عارف اللي هم ايه؟ سايروتروف وكورتيكوتروف، كل خليه بتطلع هرمون صحيح؟ حتى البارس انترميديا اللي هي تابع الادينو هايبوفيزيس اللي هي سال عليها خالد اللي هو بيشجع الزمالك زيه تمام؟ اللي هو فاز على الترجي امبارح 3-1 ماشي؟ ايه؟ ماشي. الصفاقيس دي البارس انترميديا حتى بتطلع هرمون الام اس اتش. يا اخويا بالله عليك لما جينا نتكلم على البارس نيرفوزا جبت لك سيره خليه سكريتوري سيل ما فيهاش سكريتوري سيلز خالص تمام؟ عشان كده سميناها ايه؟ نيورو هايبوفيزيس لان بتجيب السكريشن حاجتها تمام من الهايبوثالاموس. خلاص يبقى السكريشن جاي من وين؟ بتاعت النيورو هايبوفيزيس من الهايبوثالاموس. من وين في الهايبوثالاموس؟ السوبرا اوبتيك والبارافنتريكولار نيوكليس. يبقى الجزء حاجه النيورو هايبوفيزيس دوت ده جزء توصيلي بيوصل بيجيب سكريشن من مكان يوصلها للبلد تمام كده؟ عشان كده ما قلناش هو ادينو يعني غده يعني سيلز بتطلع سكريشن، عشان كده قلنا الاسم دي ادينو هايبوفيزيس خلايا سكريتوري سيلز. الجزء دوت ده نيورو هايبوفيزيس ما فيهوش سكريتوري سيلز خالص تمام كده؟ خلي بالك من الحته دي ام سي كيو لان انا اول سنه جيت هنا كان جه سؤال من مكان ما عشان في تسجيلات عشان بقول المكان دوت اللي كنا تبعه زمان يعني كان بيقول لك ان في سكريتوري سيلز اوف نيورو هايبوفيزيس. فانا قريت السؤال ده اللهم صل على النبي مين الدكتور اللي حط السؤال ده؟ السؤال ده غلط ما اتحطش في الطلب. ردت عليه وبعته له تاني في صباح الامتحان اتغير. ماشي؟ الدكتور مش عارف بتقول لك السكريتوري سيلز موجوده في النيورو هايبوفيزيس. ما فيش سكريتوري سيلز موجوده في النيورو هايبوفيزيس. النيورو هايبوفيزيس دوت بيوصل سكريشن طالعه من الهايبوثالاموس الى البارس نيرفوزا. خلاص كده؟ توصيل. بيوصل ازاي؟ بيوصل دايركت عن طريق الاكسونز تمام كده؟ ده بنسميه دايركت اكسس. يوصل في طريق دايركت. خلاص كده؟ دايركت اكسس عن طريق الاكسون. ماشي؟ وطالما قلنا دايركت اكسس يبقى في ايه؟ في اندايركت صحيح؟ يبقى في اندايركت اكسس. الاندايركت اكسس ده يمشي ازاي؟ قال لك بص بتوع الاناتومي ماشي شرحوا لك البلاد سبلاي اوف البيتويتري يقول لك سيفير هايبوفيزيال ارتري مش عارف سبلاي مش عارف ايه انفيرور مش هصدعك واعدهم لك تاني. بس الاندايركت اكسس عن طريق ايه؟ البلاد عن طريق البلاد سبلاي. خلاص كده؟ يبقى يطلع هرمون من البلاد سبلاي حاجه الايه الهايبوثالاموس يمشي في الدرينج في الايه الفينز والكلام دوت او الايه الارتري يروح على البيتويتري تعيد ايه؟ ارسالها للبلاد ايه تاني عن الفينستريتد بلاد كابيلاريز. خلاص؟ يبقى النيورو هايبوفيزيس دي علاقتها بالهايبوثالاموس علاقتين. شوف انا بقول نفس الكلام بس بعده لك بطرق مختلفه هو العلم بيتفهم كده ماشي؟ علاقه النيورو هايبوفيزيس بالهايبوثالاموس علاقتين. علاقه دايركت ماشي؟ بلاش كلمه علاقه ماشي؟ الكونكشن كلمه انا عطله يا ابويا والعلم بقول لك علاقه فين العلاقه؟ الهايبوثالاموس يتصل بالبيتويتري بطريقين ماشي؟ طريق دايركت عن طريق الاكسونز وطريق اندايركت عن طريق البلاد. طيب هسألك سؤال هقول لك الدايركت اكسس بيتوصل انهي هرمون؟ قولوا لي كده الدايركت اكسس
اوكسيتوسين اوكسيتوسين وفازوبريسين. طيب الاوكسيتوسين هرمون بيجي منين يا عبد الله؟ يا عبد الله اوكسيتوسين هرمون بيجي من وين؟ سوبرا اوبتيك نيوكليس. يا اخوان اللي مش فاهم اللي مش متابع معايا يقول لي مش متابع يعني قبل ما نطلع من الجري يقول لي مثلا الحته دي انا مش فاهم فيها كذا عشان ايه؟ يعني القصه بسيطه والله. انا لما بقرا الكلام او الكلام دوت انا بسال عليه، بسال على الطالب اللي هو ممكن ما يفهمهاش، ابقى حزين كده تمام ان في طالب ممكن ما يفهمش او يحفظ الحته دي وابقى عايز احفظها له وافهمها له باي طريقه ماشي. فانت تابعني الحته اللي انت مش فاهمها ارفع ايدك وقول لو سمحت يا دكتور الحته دي فيها كذا ماشي. انا وظيفتي هنا ان انا افهمك وانا صبور يعني مش عايز اعمل خلاص. يبقى الاوكسيتوسين ده جاي من وين؟ سوبرا اوبتيك. والفازوبريسين جاي من وين؟ بارا فينتريكول. دول بنسميهم الدايركت هرمون اللي بيوصلوا من السوبرا من الهايبوثالاموس الى ايه؟ السيروبيتيوتري. طيب اندايركت هرمون بتطلع ايه؟ او الدايركت اكسس اللي هو عن طريق البلاد. بص عشان تحفظهم ماشي. هنبدا ايه؟ نقول الخلايا اللي هي موجوده في البارس ديستاليس. تمام؟ هقول لك البارس ديستاليس ماشي. يعني الكلام دوت البارس ديستاليس وعلاقتها بالهايبوثالاموس. خلاص كده؟ بس هناخد مكونات البارس ديستاليس من الاول. في سوماتوتروف هنكتب لك كده اسيدوفيل اسيدوفيل ماشي كده؟ وهنا ايه؟ بيزوفيل. الاسيدوفيل ايه؟ سوماتوتروف وايه تاني؟ ماموتروف. انا قلت لك تحفظها بكلمه اسمها ايه؟ سم يعني وانا اجنبي وانا ابويا سم اوكي ماشي. اس ام خلاص كده. طيب البيزوفيل كم واحده؟ 3. ايه هما؟ زيروتروف كورتيكوتروف زيروتروف جونادوتروف تروف جونادوتروف تروف. انا عايز اشوف علاقه دول بالهايبوثالاموس. اول شيء اكتب له كده علاقتهم متنيله بنيله الدايره. تمام كده؟ علاقتهم الدايره. خلاص؟ يعني مفيش دايركت ريليشن. ليه مفيش دايركت ريليشن؟ حد يقول لي ليه مفيش دايركت ريليشن؟ ايه؟ مش واصله صح؟ ان دول تبع الادرينال هايبوفيزيس دول في حالهم اهم تمام؟ ما لهمش علاقه بالنيورو هايبوفيزيس. دول ليهم دايركت كونكشن صحيح؟ نفس تمام. تمام كده ماشي. يبقى علاقتهم اندايركت. يبقى اندايركت عن طريق البلاد ولا الاكسونز؟ بلاد. هي دي الاسئله اللي بتجيلك في الام سي كيو زي اسئله القدرات بتاعت الثانويه. حاجات مفهومه لوجيك والله لوجيك. حد مستغرب الكلام دوت؟ حد حاسس ان الكلام دوت غريب؟ هو مش مكتوب في الورق بس مكتوب بطريقه علميه كذا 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 باختصار. ماشي تمام كده. طيب علاقتهم عن طريق الاكسس ولا البلاد؟ البلاد. هتكتب كده ايه؟ الدايركت وعن طريق ايه؟ البلاد. حلو الكلام الله ينور عليك الله يفتح عليك. طيب ناخد خلاص ده هنا الايه؟ الهايبوثالاموس اهو وهيعمل كونكشن عن طريق البلاد اللي هو الدايركت بالبارس ايه؟ ديستاليس. كيف يأثر الهايبوثالاموس دوت على السوماتوتروف؟ تمام؟ يطلع هرمونين ماشي. هرمون بنسميه سوماتوتروف ريليزنج هرمون يعني يسوي سيميليشن لدي تطلع ايه؟ جروث هرمون. خلاص؟ وانت مش هتفضل تكبر طول العمر، انت بتكبر فتره معينه صحيح؟ انتوا لسه بتتولد دلوقتي مش هتكبر. يعني لو انتوا بعد 4 سنين تمام انت ممكن تطول كده وبعد 5 سم مثلا وانا هفضل طولي زي ما انا ماشي. فايه انت مش هتطول طول العمر، في الفتره اللي انت هتطول فيها هتلاقي ايه؟ سوماتوتروف ريليزنج هرمون. خلاص؟ وقت ما عايزين الهرمون دوت يقف هتلاقي فيه سوماتوتروف انهبيتنج هرمون. يبقى عن طريق ايه؟ 2 ريليزنج وانهبيتنج هرمون. سوماتوتروف ريليزنج هرمون سوماتوتروف انهبيتنج ايه؟ هرمون. تمام كده؟ طيب الماموتروف عن طريق الماموتروف انهبيتنج هرمون احنا عايزينه في الفيميل مش في الميل، وعايزينه في فتره البريجنسي واللاكتيشن.
فبقى ما تشتغلناش بقى ريليزنج وبتاع، يعني الواحد مش هيمشي يخرج ايه حليب يعني لا مؤاخذه يعني من البتاع صحيح؟ تمام؟ يبقى ايه ماموتروف انهبيتنج ايه؟ استغل الفرصه ان احنا رجاله مع بعضينا. ماموتروف انهبيتنج ايه هرمون؟ ماموتروف انهبيتنج هرمون ماشي؟ طيب البيزوفيل دول ايه؟ سيروتروف ريليزنج هرمون. السيروتروف ده مطلوب تمام؟ لان السيروت ايه؟ الهايبوثالاموس تطلع هرمون اسمه سيروتروف ريليزنج هرمون يأثر على السيروتروف، السيروتروف دي تطلع هرمون اللي هو تي اس اتش، تي اس اتش يروح للثيرويد، الثيرويد تطلع تي 3 وتي 4. اكتبها لكم؟ اكتبها لكم؟ اكتبها؟ طيب حلو، حلو الكلام. بص ده جاي من الهايبوثالاموس يروح على السوماتو تروف تروح مطلعك الهرمون ماشي؟ انت تكبر خلاص؟ تيجي على الايه؟ الماموتروف. الهايبوثالاموس يطلع هرمون اسمه ماموتروف انهبيتنج هرمون. الهرمون دوت يروح على الماموتروف، الماموتروف ايه؟ تروح عامله ايه؟ انهبيشن للبرولاكتين. ده ايه؟ تصبط تمام؟ بلاش ايه تنزل ايه برولاكتين. خلاص؟ طيب الهايبوثالاموس يطلع هرمون اسمه ايه؟ اسمه سيرو تروف ريليزنج هرمون. سيروتروف ريليزنج هرمون يروح على ايه؟ السيروتروف. السيروتروف دي تطلع هرمون تي اس اتش، تي اس اتش يروح لفين؟ للثيرويد تمام؟ الثيرويد تروح مطلعه تي 3 وتي 4 ماشي؟ الهرمون ده مهم لان هو اللي بيخليك الرت، هو اللي بيخليك صاحي صح تمام؟ يخليك ايه كده منتبه وصاحي وتشتغل. ثواني خلي طب اصبر بس عليا اول كلمه. الكورتيكوتروف تمام؟ بيطلع ايه؟ الهايبوثالاموس يطلع هرمون بنسميها ايه؟ كورتيكوتروف ريليزنج هرمون ماشي؟ بيروح على الكورتيكوتروف، الكورتيكوتروف تطلع الهرمونات حاجتها تمام؟ اللي هي ادرينو كورتيكوتروفيك هرمون وميلانوسايتوسيميتنج هرمون والهايبوتروفيك هرمون واندورفين لايك ايه؟ هرمون او سبستانس. خلاص كده؟ تمام. طيب الهايبوثالاموس تطلع هرمون اسمه جونادوتروفين ريليزنج هرمون تمام؟ يروح على الجونادوتروفين سيل، الجونادوتروفين سيلز تروح مطلعه اف اس اتش وال اتش. خلاص كده؟ هتاخدوها في محاضره الفسيولوجي بالتفاصيل يعني. انا عايز اوصل لك تمام ان ده دايركت اكسس عن طريق البلد. كام واحد قلناهم؟ كام واحد؟ عايزه كويس. ايوه كام واحد؟ كام واحد يا اخوان؟ رد عليا قولوا لي شباب يا اخوان وانت ساكت انا طالب انا هقعد مكانك كده وانا طالب، انا كنت طالب سيد وانا قاعد ساكت وقافل بوقي هسرح ما كانتش المحاضره ما طلعتهاش ما خدتهاش والدكتور ده بيقول ايه انا مش مركز معاه مش فاهم. لكن لما تبدا تتكلم سته ما حتى لو انت مش فاهم وتكرر كده مع زميلك والكلام دوت تبدا تصحصح يعني تبدا تنتبه لجزء تاني، جزء ده يفهمك ده يفهم دوت، لان القصه متراكبه تمام؟ ومتراكمه على بعض، لما تفهم شيء هتفهم اللي بعده هتفهم اللي بعده كده، شيء يوضح ايه شيء قبل منه، فما تقعدش ساكت بليز يعني. ثم انت صوتك مش عوره، والله انت صوتك مش عوره تمام؟ انت ممكن تتكلم عادي يعني. واتكلم انت شفت مره واحده سالتك كام واحد؟ لو قلت لي 2 امشي يا ابن اللذين وهذا بربك في عمرك ما تحصل صحيح؟ تاني 7 تمام؟ اقول لك 7 في ايه؟ مثلا يعني ماشي؟ كده مش هنزعل منك بس اتكلم ماشي؟ كام هرمون دول؟ 6 كام هرمون؟ 6 وعندنا 2 دايره يبقوا كام؟ 8 يبقى دول اسمهم هايبوثالامو. القصه دي كلها بتترجم في كلمه بنسميها هايبوثالامو هايبوفيزيال اكسس ماشي؟ احيانا لما اكون غضبان منكم ماشي؟ اروح خبطك سؤال شورت اي سيكويشن تمام؟ اقول لك ايه؟ سيولوجيكال فيتشر اوف هايبوثالامو هايبوفيزيال اكسس
تروح انت بقى تكتب الهيستولوجيكال فيتشر دي ماشي ودي ماشي وتكتب الكلام اللي احنا قلناه كتير ماشي. وبسأل غلس كنت عايز اغلس عليه وعايز اسقطك تاخد 2 من 10 بس 3 من 10. دولي ما ندخل هذه الكلام. ايه؟ والمنافسه دولي ما ندخل هذه الكلام صح؟ تمام اللي هو دايركت اكسس لكن لهم علاقه بالاندايركت اكسس خلاص. فانا السؤال بيقول لك ايه يا صالح؟ بيقول لك هايبو سلامو هايبو فيزيال اكسس. ما قلتش انا دايركت ولا اندايركت صح؟ تمام. تروح انت كاتب دايركت وكاتب الدايركت بالتفاصيل الهيستولوجي والشكل والكلام ده تمام. وتكتب الاندايركت وتكتب التفاصيل دي ماشي. يبقى سؤال غلس يعني اللي يجاوب يبقى شاطر تمام. وغالبا لما بيجي محدش بيعرف يجاوب غالبا ما يجي ماشي الا ايه ماشي. رديتوا عليا وكلمتوني وكده احس ان انتوا كويسين نجيب لكم الحاجات السهله. خلاص كده يا شباب خلصنا البارس نيرفوزا والبيتوتري السوك والانفندبلم وايه البارس نيرفوزا خلصت. حد مش فاهم حاجه؟ عبد الاله معايا؟ ناقصك شيء؟ عبد العزيز عبد العزيز انت خايف كان عندك شيء هتقوله ولا قلت لسه؟ ما الظروف؟ هو يسوي كيف يسوي صدق لو ظبط. لا ما هو بص بيطلع الشيء الهايبوثالاموس زود ماشي. ايه انت راجل مثلا الهايبوثالاموس زود خلاص مش عايز الخليه دي يبقى على طول الهايبوثالاموس ايه شغال عماله ايه يبعت مامو ايه تروف انهبيتنج هرمون عشان يمنع المامو تروف ان هي تفرز ايه البرولاكتين تمام. طب لو هي ايه بنت وجت في فتره ايه الليت بريجنسي وخلاص هتولد وعايزه ايه ملك تمام. فيجي ايه الهرمون الهايبوثالاموس زود يقل تمام. يقل كيف في هرمونات ثانيه واستروجين بروجسترون وحاجات ايه بتاثر في حاجات قصص كده سبحان الله. يعني ربنا بيقول لك ايه مش هيقدروا يخلقوا ايه ذبابه ولو اجتمعوا ايه عليه ماشي. من القصه متراكبه في جسم الانسان مش ايه حاجه واحده. يجي في الحرمه او البنت او الست الحامل يجي الهرمون دوت اللي هو هايبو ايه اللي هو برولاكتين انهبيتنج هرمون يبدا ايه يقل في فتره اللي هو لما يكون مطلوب فيه حليب. لما يبدا يقل الانهبيتنج هرمون تبدا المامو ايه المامو تروف دي تبدا تنشط تبدا تفرز البرولاكتين والبرولاكتين يروح ايه للمامري جلاند عشان ايه يعمل ايه ميلك ايه فورميشن. وضحت كده؟ سؤال في محله برضه. عبد الله ناقصك شيء عشان هندخل الجزئيه ثانيه. طيب نعم سوبرا اوربيتال هي اعرف ان اسمها سوبرا اوربيتال بس فوق ما ثواني يعني ايوه زي ايه؟ ايوه هي سيروتروبين. هي في كتب تكتب لك تروفين هي واحده خلاص نعم صوت اوكي. اي ورقه من اللي ما بتطلعش اي ورقه طب احضر معاك مسلم عايز تسمعها ايه عشان الصور لسه احنا ثلاثه في صور في اشياء نشوف ثواني على اساس كان عندي شيء على اساس يلا بس عشان الوقت كده العلاقه سوداء منيله كده الاوكسيتوسين وايه؟ والبازو علاقتهم بايه؟ علاقتهم بايه؟ الهيرنج بودس. ما الهيرنج بودس دوت هو شايل الهيرنج بودس ده ماشي في الاكسوس. الاكسوس ده جاي من وين؟ جاي من السيلز. السيلز دي موجوده فين؟ في السوبرا اوبتيك او بارافنتريكول. يعني الاوكسيتوسين هرمون اللي هو بيتكون في السوبرا اوبتيك نيوكلاس بيتكون في الخليه ويمشي في الاكسوس يمشي في الاكسون اللي هو موجود في الايه البيتوتري ستوك ينزل على البارس ايه نيرفوزا هيرنج بودز هنا فيها اوكسيتوسين هرمون. طيب البارافنتريكولار نيوكلاس اللي هي موجوده في الهايبوثالاموس وادي السيل بودي بيتكون فيها هرمون اسمه انتي دايوريتيك هرمون او فازوبريسين يمشي في الاكسونز تمام اللي هو موجود في الايه بارس ايه البيتوتري ستوك تمام لحد ما يوصل الى البارس نيرفوزا ويطلع على هيئه هيرنج بودز شايله هرمون بنسميه انتي دايوريتيك هرمون. ده دايركت اكسس. وضحت كده يا عبد العزيز؟ وضحت؟
يلا يا انس يلا عشان في صور، في اسئله قبل الصور. ايه؟ السوليوشن فيتشر حاجه كده قول لي بقى تعرف عن كده. والهيرنج بودز دي يا شباب دي عباره عن نيورو سكريتري جرانيولز جايه من الجرانيولز دي. granules are formed in cell bodies. Cell bodies present which are present in hypothalamus in supraoptical ventricular nucleus. تمام. This is a granules passing through او along with axons اللي هي موجوده في البارس pituitary stalk and pars nervosa and released from axon in pars nervosa على هيئه acidophilic material containing oxytocin او vasopressin هرمون. فهمتوا حاجه؟ لا طيب. خلاص كده؟ طيب ماشي. سين سؤال. المفروض في جيم جواب. ماشي؟ الاسيدوفيل كام في المية؟ 38% 37%. والكروموفوب كام بالمية؟ 52 واحد قال واحد صحيح. الدنيا بتغلى. امبارح كام 52. النهارده ب 51 ازاي؟ كيلو الخيار يا ابويا ب 10 ريال ونص. امبارح كانوا الكروموفوب 52% صح؟ طيب اصغر خليه في البيتيتري ايه هم؟ اصغر خلايا في البيتيتري ايه هم؟ لا قول لنا كده اصغر خلايا ايه هم؟ اكبر خليه ايه هي؟ ميزوفيل كام بالمية؟ 11%. طيب شكل السوماتوتروف سيل شكلها كيف؟ مفيش حد فيكم اللي هو من العيال اللي هي الخلاصه دي يقول لي اقول له شكل السوماتوتروف يروح رادد عليا يقول لي كلهم راوند سيلز وراوند نيوكلاس ما عدا اثنين الماموتروف والبوتيتروف. تمام. يبقى كل الخلايا بتاعت البوتيتر اللي هم كلهم اللي هي سوماتوتروف ماموتروف ماشي سايروتروف كورتيكوتروف ونادوتروف. تمام. كلهم دول راوند سيلز وسراوند نيوكلاس ما عدا اثنين الماموتروف والكورتيكوتروف. الماموتروف شكلها كيف؟ اوفال سيلز ويز ايه؟ اوفال نيوكليس. طيب والكورتيكوتروف شكلها كيف؟ اوفال سيلز ويز يا عبد الله واضح الكلام ده؟ في شيء غامض عليه؟ اوفال سيلز ويز اكسنتريك نيوكليس. طب حلو الكلام. طيب شكلهم بالاي ام، اللي هو الالكترون ميكروسكوب اللي هو بيبين الاشياء اللي داخل الخليه نفسها اللي هي شكل النيوكليس شكل النيوكلاي الكلام ده. تمام. يلا عشان عندنا اشياء كتيره لسه اياها نقول. بالاي ام شكلهم كيف؟ شكل السوماتوتروف كلها نفس الشيء. احب كله كلهم نفس الشيء. ايه هم نفس الشيء؟ جرانيو كلهم كده نفس الشيء. خلاص. طيب عظيم خالص. تعرف انت لما كل يوم تبقى متعود ان انت تصحى الساعه 5 الصبح ماشي صلي الفجر كده شويه لو استمريت على كده 8 شهور او 9 شهور طول فتره الدراسه بتيجي في العطله خلاص رجعنا وصلينا الحمد لله بقى كبر دماغك وصلنا ماشي تيجي تلاقي نفسك صاحي الساعه 5 برضه صحيح؟ تمام. في بعض الناس يقول لك يقول لك انا عايز اصحى الساعه 8 تمام انام واصحى الساعه 8 من غير ما اظبط منبه. ماشي. اسمعوا عن حاجه اسمها الساعه البيولوجيه. تمام. النهارده هنكلمكم عن الساعه البيولوجيه الموجوده في المخ. الكلام اسمها اسمها ايبيفيزيس سيريبرال. احنا خدنا البيتيتري جلاند سميناها هايبوفيزيس سيريبرال. تمام. في مده اسمها ايبيفيزيس سيريبرال
الابيفيزيس سيريبراي دي يا شباب احنا قلنا هايبوفيزيس اللي هي موجوده تحت البرين، صحيح؟ قلنا هايبوفيزيس موجوده تحت البرين، يبقى الابيفيزيس موجوده فين؟ قال لك داخل البرين فوق السيرد فنتريكل، في السيرد فنتريكل كده مثلا ايه السيرد فنتريكل اهو، وهتلاقي جزء موجود هنا كده، تمام؟ بنسميه باينيال جلاند، باينيال جلاند، بيديكوا هوا عربي اسمها الجسم الصنوبري، ماشي؟ باينيال ايه جلاند او باينيال ايه بوبس او الابيفيزيس سيريبرال، دي الاسماء ايه حاجتها، تمام كده؟ موجوده وين؟ ورا السيرد فنتريكل، تمام كده؟ قال لك الغده دي مهمه، مهمه ليه يا ابويا؟ لان هي بتعمل 3 حاجات انت ايه؟ ما بتستغناش عنهم في حياتك كلها. ايه هم ال3 حاجات؟ الساعه البيولوجيه، صحيح من النوم، تمام؟ تعرف انت ايه؟ تميز كده النهار من الليل اللي تصحى الساعه كام وهتنام الساعه كام وهتعليك كام ساعه والكلام دوت، هي دي، تمام؟